لا تاكس سور لا فالور اجوتي، الضريبة على القيمة المضافة. أول حاجة نشوفوها لو ميكانيزم دو لا تيفيا. باش نفهمو هاد الميكانيزم غناخدو واحد ليكزومبل ديال بروسيسوس دو فابريكاسيون دان تيشيرت. ناخدو 4 العناصر في هاد البروسيسوس. عندنا اونتربريز كوميرسيال شركة تجارية، اونتربريز اندستريال شركة صناعية، لو كليون اللي هو الزبون، ليطا اللي هي الدولة. غندرسو هاد 4 عناصر باش نفهمو هاد الميكانيزم. المحطة الأولى اللي غنبداو بها هو العلاقة اللي كتجمع بين اونتربريز كوميرسيال مع اونتربريز اندستريال. بطبيعة الحال باش اونتربريز اندستريال تصنع خاص لها لي ماتيير بروميير، كتلتجئ اونتربريز كوميرسيال اللي كتبيع هاد لي ماتيير بروميير. مثلا هاد اونتربريز كوميرسيال كتبيع التوب، دونك اونتربريز اندستريال كتشري توب من عند اونتربريز كوميرسيال. اون فوا كتتم عملية البيع بين جوج الاطراف كتبان ليطا اللي هي الدولة. علاش كتبان؟ حيت بغات حقها من هاد العملية هادي. لونتربريز اندستريال فهاد لوكا هي الغودوفابل، يعني هي اللي غتخلص ديك لا تاكس ليطا، حق ليطا ها هو اللي غادي يخلصو لونتربريز اندستريال. دونك لونتربريز اندستريال كتشري الماتيير بروميير من عند اونتربريز كوميرسيال، و اون باراليل كتفيرسي ليها الموندون تاع التيفيا. كما كنشوفو عندنا لوغ تاكس زائد تيفيا. الا شفتو هاد الغرافيك هذا اللي غادي عندنا اوغ تاكس زائد تيفيا، يعني لونتربريز اندستريال كتخلص السلعة زائد كتخلص واحد الضريبة لونتربريز كوميرسيال. ولكن هاد الضريبة هادي ما غاديش تستافد منها لونتربريز كوميرسيال، مي غادي تفيرسيها ليطا. تيفيا كتجي عند ليطا من بعد. دونك في هاد لوكا لونتربريز كوميرسيال هي لانترميديير او لو كوليكتور، يعني هي اللي كتجمع الضريبة من عند لي كليون. في هاد لوكا لونتربريز اندستريال كتعتبر ككليون. مي غادي نشوفو من بعد بلي لونتربريز اندستريال ماشي هي اللي غتخلص هاد الضريبة هادي، حيت مازال هاد الضريبة هادي اللي خلصات غادي تسترجعها من عند ليطا، حيت ماشي هي لو كونسوماتور فينال. ديما لو كونسوماتور فينال هو اللي كيخلص في اخر المطاف ديك الضريبة. يعني كاع دوك الشركات اللي كاين في البروسيسوس كيخلصوا الضريبة في واحد الفترة، مي من بعد كيسترجعوها، وفي الاخير كتحسب على لو كليون فينال او لو كونسوماتور فينال. نشوفوا لا فاكتور عند لونتربريز كوميرسيال كيفاش كتكون. عندنا لو بري دو فونت اور تاكس بعد مثلا ب 100 درهم، عندنا تيفيا 20% لوطو يعني 20 درهم، خدينا 100 فوا 20% عطاتنا 20 درهم. لو بري دو فونت تي تي سي هو 120 درهم، يعني بعت داك التيسو لونتربريز اندستريال ب 120 درهم. 100 درهم ديالها 20 درهم ديال ليطا. الفاكتور عند لونتربريز اندستريال كيفاش غتكون؟ عندنا لو بري داشا اور تاكس 100 درهم، وعندنا تيفيا على 100 درهم هي 20 درهم، وعندنا لو بري داشا تي تي سي هو 120 درهم، يعني نفس لي زيليمون اللي كاينين في لا فاكتور عند اونتربريز كوميرسيال. مي هنا كنهضروا على لو بري داشا يعوض لو بري دو فونت، يعني شرات ب 120 درهم، ها هي 120 درهم، 100 وجوج ديال 10 دراهمات هي 120 درهم. كيفاش كتكون ليكريتور كونطابل
عند كل شركة كما شفنا في كونطا جينيرال. لونتربريز كوميرسيال كنهضروا على فونت TVA فاكتوري. دونك هنا TVA فاكتوري هو كلاس 4 في الكريدي، يعني شي حد كيتسال لونتربريز كوميرسيال واحد المونطون اللي هو 20 درهم. شكون هذا الشخص اللي كيتسال لونتربريز كوميرسيال؟ هو ليطا. هنا عوض كل يوم ممكن نحطوا لا بنك، الا خلص بالشيك كنحطوا لا بنك، الا خلص كريدي، الا ما خلص يعني كريدي كنحطوا كليون. وعندنا بزاف تاع لي مود دو ريغلومون بحال لي سبيس. المهم حنا نفترض بلي راه لونتربريز اندستريال راه خلصات عوض كل يوم نحطوا لا بنك. ليكريتور بالنسبه للونتربريز اندستريال عندنا لاشا TVA ريكوبيرابل فورنيسور، هادشي شفناه في كونطا جينيرال. عوض فورنيسور نحطو قلنا لا بنك على حساب لو مود دو بيمون. انا اللي كيهمنا هنا هو TVA ريكوبيرابل. TVA ريكوبيرابل كلاس 3 دي بي. دونك يعني هاد لونتربريز اندستريال كتسال لشي شخص 20 درهم. شكون هاد الشخص؟ هو ليطا. دونك ديك 20 درهم اللي خلصات كضريبه مازال غادي تسترجعها لونتربريز اندستريال. علاش؟ حيت هي ماشي كونسوماتور فينال. الحاجه اللي غادي ناخذوها من هاد الغرافيك باللي على لي زونكيسمون كنحسبوا TVA فاكتوري، وعلى لي ديكيسمون كنحسبوا TVA ريكوبيرابل. غادي نمشيو بشويه بشويه بقى نبنيو داك الكونسيبت ديال لا TVA. لا ديفيرونس اونتر TVA فاكتوري موان TVA ريكوبيرابل كيعطينا TVA ديو اللي كنفيرسيو لليطا. فهاد لوكا TVA ديو هي 20 درهم. عندنا 20 موان 0. علاش؟ حيت لونتربريز حيت دابا كنهضروا على لونتربريز كوميرسيال. لونتربريز كوميرسيال غادي تفيرسي ديك 20 درهم لليطا. لونتربريز كوميرسيال ما عندناش شي حاجه، شي اونتربريز قبل منها باش تريكوبيري من عندها شي TVA ديجا خسرتها. فهاد الحاله عندها غير 0. غادي نفهموا هادشي اكثر فاش نشوفوا العلاقه بين لونتربريز اندستريال مع لو كليون. دونك غتخلص لونتربريز اندستريال لونتربريز كوميرسيال 120 درهم. لونتربريز كوميرسيال غتاخد 100 درهم وغتفيرسي 20 درهم لليطا. دونك بقات عندها غير 100 درهم و 20 درهم مشات لليطا. لونتربريز اندستريال ما عندها والو. مي من بعد قلنا غادي تسترجع هاد 20 درهم هادي. نشوفوا العلاقه اللي كتجمع بين لونتربريز اندستريال مع لو كليون. مي قبل لونتربريز اندستريال كتاخد داك التيسو ديك الماتيير بروميير و كتدخلها لا برودكسيون باش تعطيها هاد التيشيرت. دونك هاد العمليه هادي لا سوسيتي حسبت لا فالور اجوتي لقاتها كتساوي 50 درهم. يعني باش تحول هاد التيسو لهاد التيشيرت الاضافه ديالها هي 50 درهم على هاد الماتيير بروميير. يعني خلصات مجموعه من لي شارج وحسبات ولقات بلي راه 50 درهم هو الثمن ديال لا فالور اجوتي. باش نفهموا لا فالور اجوتي مزيان ممكن تشوفوا الفيديو اللي كيتعلق بلاناليز فينونسيير وبالضبط في ليطا سولد دو جيستيون. حنا ماش نتعمقوا في هذا الكونسيبت ديال لا فالور اجوتي، غنشوفوه من بعد. دونك من بعد كتبيع له كليون اللي هو الزبون في هذه الحاله. لا فاكتور كيفاش غتكون؟ لو بري دو فونت بالنسبه لونتربريز اندستريال كيساوي 100 درهم بلس 50 درهم، غتعطينا 150 درهم. ديما كناخدو لو بري اور تاكس ديال لا فاكتور اللي شرينا، ماشي لو بري تي تي سي عاد كنزيدوه 50 درهم، لا ديما كناخدو لو بري اور تاكس وكنزيدوه ديك لا فالور اجوتي اللي عندنا. هذا هو لو بري اور تاكس باش غادي يبيعو لو كليون. هاد لو بري اور تاكس غادي نحسبو عليه TVA اللي هي 20%. ناخدو 150 فوا 20% تعطينا 30 درهم. شحال هو لو بري باش غنبيعو لو كليون في هاد الحاله؟ هو 180 درهم. يعني هاد لو كليون غادي يخلص 180 درهم. هي 100 درهم 50 درهم و3 ديال 10 دراهمات. دونك هي 180 درهم. حنا غادي نشوفو شحال
غادي يجي ليطا في هاد العملية ديال البيع والشراء ما بين اونتربريز اندستريال مع لو كليون. دونك ليطا كتسال لو كليون 30 درهم، هاد 30 درهم غادي تفيرسيها هاد الكليان لونتربريز اندستريال، و لونتربريز اندستريال غادي تفيرسيها لليطا من بعد. دونك الانترميديير هو لونتربريز اندستريال في هاد الحالة هادي. غادي نشوفو هادشي من بعد. دونك نفس ليكريتور بالنسبة للجورنال، بالنسبة للفونت. دونك تي فيا فاكتوري، يعني شي شخص كيتسال لونتربريز اندستريال 30 درهم، هاد الشخص هذا هو ليطا. مي الا جينا نشوفو راه لونتربريز اندستريال كانت ديجا شرات واحد المارشانديز او واحد الماتيير بروميير ب 100 درهم، و تي في على ديك الماتيير بروميير هي 20 درهم. فاش جينا للجورنال لقينا بلي راه كاينه واحد تي في ريكوبيرابل، يعني راه هاد لونتربريز اندستريال كتسال 20 درهم لواحد الشخص، وهاد الشخص هو ليطا. يعني شحال غادي تفيرسي في هاد الحاله لونتربريز اندستريال؟ غادي تفيرسي لا ديفيرونس اونتر 30 و 20 هي 10 درهم. دونك تي في فاكتوري 30 درهم موان تي في ريكوبيرابل 20 درهم، تي في دو هي 10 درهم، هي اللي غتفيرسي لونتربريز اندستريال ليطا. دونك لو كليون خلص داكشي اللي عليه لونتربريز اندستريال، ها هي 180 درهم، ولكن ما غاش تفيرسي لونتربريز اندستريال 30 درهم كامله لليطا، مي غتفيرسي لها فقط 10 دراهم 10 درهم. ديجا ليطا راه في الخزينه ديالها فيها 20 درهم اللي تفيرسات باغ لونتربريز كوميرسيال زائد 10 دراهم. دونك في التوتال راه ليطا خدات 30 درهم ديالها، وهاد 30 درهم ديالها شكون اللي خلصها؟ هاد السيد هذا هو اللي خلصها. بطريقه اخرى ممكن نحسبوا هاد 10 دراهم هادي كيفاش؟ ناخدو لا تاكس سور هاد لا فالور اجوتي، يعني ناخدو 50 فوا 20% وتعطينا 10 دراهم. وهاد القضيه هادي كتكون صعيبه حيت ميمكنش في لي زيكزيرسيس نعرفو في كل مره شحال لا فالور اجوتي باش تم التحويل ديال واحد الماتيير بروميير لواحد البرودوي. دونك كتبقى الطريقه هادي هي السهله، كنحسبو تي في فاكتوري كنقسمو منها تي في ريكوبيرابل كتعطينا تي في دو. دونك هذا هو الميكانيزم دو لا تي في. العناصر اللي خصنا ناخذ من هذا الميكانيزم هما بالنسبه لي زونكيسمون. فاش نقولوا لي زونكيسمون كنهضروا على لي فونت، مثلا لوي بيرسو، لي زانتيري بيرسو، لي رودوفونس روسو، هادو كاملين كنحسبوا عليهم تي في فاكتوري. بالنسبه لي ديكيسمون كنهضروا على مثلا لي زاشا، لوي فيرسي، لي زانتيري فيرسي، بيمون دي فاكتور، لو الكتريسيتي وبزاف د الحوايج. لاكيزيسيون ديال لي زيموبيليزاسيون، مثلا اشا دو ماشين، اكيزيسيون دو ماشين، مثلا ماتيريال ترونسبور، بي سي بورتابل. هنا كنحسبوا تي في ريكوبيرابل على هاد لي زيليمون كاملين. دونك في هاد ليطاب الاولانيه ميكانيزم دو لا تي في خاصنا نعرفوا هاد القضيه هادي باللي في لي زونكيسمون كنحسبوا تي في فاكتوري، وفي لي ديكيسمون كنحسبوا تي في ريكوبيرابل. لا ديفيرونس اونتر هاد الجوج كيعطيونا تي في دو اللي كنفيرسيو لليطا. La définition de la TVA. La TVA a été introduite au Maroc en avril 1986. يعني بدأت في المغرب 1986. دونك بانت باش ترومبلاسي لا تاكس سور لي برودوي ولا تاكس سور لي سيرفيس. كنا كنهضروا قبل على لا تاكس سور لي برودوي فاش كنبيعوا لي برودوي، ولا تاكس سور لي سيرفيس فاش كنبيعوا لي سيرفيس. نشوفوا لا ديفينيسيون ديال TVA. La TVA est un impôt indirect sur les dépenses de consommation. Il est payé par le consommateur et collecté par les entreprises qui participent au processus de production et de commercialisation. Le montant de la taxe est proportionnel au prix de vente hors taxe. Donc,
لا تيفيا هي امبو انديريكت. علاش امبو انديريكت؟ تيكون ديما واحد الانترميديير اللي كيشد التيفيا من عند هاد السيد، من عند لو كليون، وكيفيرسيها ليطا. لا تيفيا هي واحد لا تاكس على لي ديبونس، يعني يفوا كنخسر عاد كنخلص التيفيا. يعني هاد السيد هذا مشى خلص واحد لا فاكتور ومن باغي نخلص لا تيفيا. هادشي كنقصدو بهادشي. دونك لو كوليكتور هو هاد لونتربريز او كيفيرسيها للتريزور بوبليك. Le montant de la taxe est proportionnel au prix de vente hors taxe. كل ما كان لو بري دو فونت hors taxe طالع كتكون التيفيا طالعة. كما شفنا في ليكزومبل اللي شفنا من قبل. 100 درهم فيرسينا 20 درهم، فاش ولا 150 درهم فيرسينا 30 درهم في التيفيا. La TVA n'est pas supportée par les entreprises, même si ce sont elles qui le paient au trésor. Principe de neutralité de la TVA. يعني واخا هما اللي كيفيرسيوها راه هما فقط كوليكتور او انترميديير. يعني راه هذا اللي فيرسي هذاك تريزور، هذيك التيفيا التريزور بوبليك نورمالمون. دونك هذا هو لو بوين دو شوت دو لا تاكس. بمعنى اخر، كل ما كان البروسيسوس كبير كل اونتربريز كتفيرسي تيفيا في واحد الفتره، مي راه في الاخير ديك تيفيا اللي فيرسا وراه هاد السيد هو اللي يتحمل ديك تيفيا. لو شون دابليكاسيون. الا كنهضروا على لو شون دابليكاسيون غادي نرجعوا الفيديو الاولاني ديال لانتروداكسيون و غادي نشوفوا لا تكنيك فيسكال. قلنا لا تكنيك فيسكال كتكون من 4 ايطاب. اول حاجه هو لو شون دابليكاسيون، ثاني حاجه لا ريغل داسيت، لا ليكيداسيون دو لامبو et le recouvrement de l'impôt. ديما لا تكنيك فيسكال غادي تبقى معنا طيله هاد الفورماسيون ديال لا فيسكاليتي دو لونتربريز. ونبداو ب لو شون دابليكاسيون. غادي نشوفو لي زوبيراسيون obligatoirement imposables, les opérations imposables par option, les opérations exonérées avec droit et sans droit, les opérations hors champ d'application. Le champ d'application. Entrons dans le champ d'application de la TVA les activités à caractère industriel, commercial, artisanal et profession libérale. يعني هاد الناس اللي كيمارسوا هاد المهام هادو كيبيعوا لو كليون سيرفيس ولا البرودوي بالتي تي سي. يعني في هاد الحالة كتظهر التيفيا، والتيفيا قلنا كيخلصها لو كليون. ليطا كتجمع لا تيفيا من عند هاد لي زاكتيفيتي كاملين. الاشاره التيفيا كيعتبر مصدر دخل كبير بالنسبه لليطا. وشفنا باللي هاد مصادر الدخل الضريبيه ليطا كتفنونسو بهم مجموعه من لي ديبونس، سواء دو فونكسيونمون ولا دانفستيسمون. بالنسبه لي زاكتيفيتي اغريكول و لي زونتربريز اللي كيديروا اكسبورطاسيون كيبيعوا السيرفيس ديالهم ب اور تاكس. تيفيا ما داخلاش في هاد لي زاكتيفيتي، يعني هما اور شون دابليكاسيون. مي لي زونتربريز اغريكول فاش كيبيعوا لي برودوي كيما هو، يعني كيما خرج من التراب كيبيع لك واحد نقولوا كيبيع لك واحد الكربه ديال التفاح بحال هكا، الكربه ديال ما عرفتش الخضر كما كانوا كيبيعوا لك، يعني ما عدلش فيهم، ما دارش فيهم واحد الترانسفورماسيون. حيت فاش كيدير الترانسفورماسيون هنا كنهضروا على الاكتيفيتي اندستريال. كاينه واحد الترانسفورماسيون، مثلا كيشد مثلا الفريز وكيحولوا لواحد الكونفيتور. في هذه الحاله راه كيبيع لك داك الكونفيتور بالتي تي سي. نشوفوا les opérations obligatoirement imposables selon l'article 90 du Code général
لي زامبو. فاش نقولوا لي زوبيراسيون اوبليغاتوار امبوزابل يعني هاد لي زوبيراسيون كيبيعوا السيرفيس بالتي تي سي وعندهم الحق يريكوبيريو تي في على لي شارج اللي خسروا. الا خدينا هاد ليكزومبل ديال لي فونت اي ليفريزون ديال مجموعه من لي زونتربريز، عندنا لي طرافو ايموبيليير، عندنا كذلك لي زوبيراسيون دو بونك، عندنا لي بروفيسيون ليبرال مثلا لارشيتكت. بالنسبه ليكزومبل الاول، هاد لونتربريز هي اندستريال كتنتج واحد البرودوي وكتبيعو لهاد الكليان، كتبيعو ليه بالتي تي سي. وديما فاش كنبيعو بالتي تي سي لا سوسيتي كيكون عندها الحق تريكوبيري تي في على لي شارج اللي خسرات باش تقاد داك البرودوي. دونك كتشد تي في من عند الناس وكتفيرسي تي في التريزور بوبليك. دونك بالنسبه لهاد لي زاكتيفيتي كاملين كنهضروا على تي في فاكتوري على لي كليون، وعندهم الحق ينقصوا تي في ريكوبيرابل اللي خسروا او اللي تحملوا باش يقادوا دوك لي برودوي. قلنا هاد بريز مثلا اندستريال كتشري لي ماتيير بروميير، كتخلص الماء، كتخلص الضوء، كتخلص مجموعه من لي شارج، كتشري لي ماشين، كتشري بيسي بورطابل، بزاف د الحوايج هادو كاملين كتريكوبيري تي في عليهم، وكدير لا ديفيرونس اونتر تي في فاكتوري وديك تي في اللي دات ليها لا ريكوبيراسيون، وكتفيرسي داكشي اللي باقي التريزور بوبليك اللي هو تي في ديو. نفس القضيه بالنسبه لي طرافو ايموبيليير، هادشي اللي داخل في العقار. لي زوبيراسيون دو بونك مثلا لي زانتيغي، مثلا فاش كتغياليزي هادي لا بونك واحد البرودوي لي زانتيغي راه كيخلصها لو كليون بالتي تي سي، كاين واحد 10% ديال تي في، ديك 10% راه كتصيفطها للتريزور بوبليك. لي بروفيسيون ليبرال كذلك بالنسبه للارشيتكت، فاش كيقاد لك واحد المهمه كيبيع لك السيرفيس بالتي تي سي، وكتكون واحد 20% ديال تي في كتمشي للإيطا. يعني في لي زوبيراسيون اوبليغاتوار امبوزابل نعقلو مزيان بلي كنبيعو السيرفيس بالتي تي سي ولا البرودوي، وكيكون عندنا الحق نريكوبيريو تي في على لي شارج اللي خسرنا باش نقادو داك البرودوي ولا باش نغياليزيو داك السيرفيس. كاين مجموعه من لي زيليمون داخلين في هاد لو تيب. لي فونت اي ليفريزون افيكتوي بار لي زونتربريز اندستريال، يعني اون فوا كندير واحد الفونت راه كان ليطا كتبان كما قلنا كتسالينا واحد الفلوس واحد التي في، ديما كنحسبو تي في فاكتوري وكنحسبو تي في ريكوبيرابل في هادشي كامل. تي في فاكتوري، تي في ريكوبيرابل، تي في فاكتوري، تي في ريكوبيرابل. هادشي كنقصدو بلي لي زوبيراسيون اوبليغاتوارمون امبوزابل. هما امبوزابل يعني خاصك تبيع بتي تي سي، يعني خاصك تفاكتوري تي في على الكليان، مي قبل ما تفيرسي ديك تي في فاكتوري نقص تي في ريكوبيرابل اللي تحملتي في لي شارج، عاد فيرسي لها تي في ديو ليطا. Les opérations imposables par option sous l'article 90. Par option يعني هاد لي سوسيتي نورمالمون هما كيبيعوا السيرفيس بلوغ طاكس، ميمكنش يبيعوا السيرفيس ولا البرودوي بالتي تي سي، ميمكنش نورمالمون. مي باغ اوبسيون يعني كيمشيو هما كيطلبوا من عند مثلا من عند لادمينستراسيون باللي بغاو يبيعوا السيرفيس ديالهم بالتي تي سي، وفاش كتبيع السيرفيس تاعك بالتي تي سي للكليان راه كتريكوبيري تي في على لي شارج اللي خسرتي. ديما نعقلوا هاد القضيه هادي باللي فاش كنبيعوا السيرفيس بلوغ طاكس ما كيكونش عندنا الحق نريكوبيريو تي في على لي شارج اللي خسرنا، صوف في لوكا ديال نشوفوا بالنسبه ليكزونيري افيك دروا بالنسبه لي سوسيتي اللي كيديروا ليكسبورطاسيون. مي في الاصل فاش كتبيع السيرفيس بلوغ طاكس راه ما كتريكوبيريش تي في على لي شارج اللي خسرتي، والعكس فاش كتبيع السيرفيس بي تي تي سي للكليان راه كتريكوبيري تي في على لي شارج اللي خسرتي. دونك باغمي هاد les éléments, on a les commerçants et les prestataires de services qui exportent directement les produits.
objets, marchandises ou services pour leur chiffre d'affaires à l'exportation. Les commerçants grossistes dont le chiffre d'affaires est inférieur à 2 millions dirhams. يعني باش كنلقاو واحد grossiste واحد commerçant grossiste ما فاتش هاد البلافون راه مثلا عنده شي دافير ديال 2019 هو 2 مليون درهم في 2020 كيبيع السيرفيس بلوغ طاكس للكليان. ميمكنش يبيع السيرفيس بالتي تي سي للكليان من غير الا مشى دوموندا قلنا بحيث داخل par option. Le petit fabricant qui réalisant un chiffre d'affaires annuel ne dépasse pas 500 000 dirhams نفس القضية. ou les propriétaires de locaux nus non équipés donnés en location pour usage professionnel. Donc قلنا هاد لو كليون كيشري البرودوي بوغ طاكس ولا كيشري السيرفيس بلوغ طاكس من غير الا هاد لا سوسيتي مشات طلبات باللي بقات تفاكتوري على الكليان بالتي تي سي. دونك في ليطا في هاد الحاله هادي ما كتدخلش ما حد هاد السيرفيس بلوغ طاكس ليطا ما كتدخلش في هاد العمليه هادي حتى كتدوموندي هادي تبيع السيرفيس بالتي تي سي. هاديك الساعه كتشد التيفيا وكتفيرسيها ليطا. Donc, TVA facturé moins TVA récupérable. في الحالة TVA facturé 0 و TVA récupérable كذلك 0. Les opérations exonérées. On va déchiffrer deux types. Selon l'article 91 du Code général des impôts, les opérations exonérées sont droit à déduction. exonérées ما فيها من TVA sont droit à déduction ما كيكونش عندنا الحق نريكوبيريو TVA على لي شارج اللي خسرنا باش نقادو واحد البرودوي. وناخذ ليكزومبل ديال واحد الفران تراديسيونيل السيد هذا كيعجن باش كيدير من بعد تيقاد البرودوي ديالو اللي هو مثلا لو بان وكيبيعو. باش يقاد هادشي بطبيعة الحال خاصو مجموعة من الحوايج لي ماتيير بروميير الماء الضو هادو كاملين كيدخلو في البروسيس دو فابريكاسيون. من بعد كيبيع لو كليون بلوغ طاكس كيبيع ليه بلوغ طاكس. في هاد لوكا les personnes exonérées sans droit ne peuvent récupérer la TVA sur le rachat de biens et services. يعني TVA récupérable في هاد الحالة كتكون زيرو. يعني ماتيير بروميير واخا شراها بتي تي سي الفاكتور ديال الضو واخا خلصها وفيها تي تي سي الماء حتى هي واخا فيها تي تي سي كتكون لا ريكوبيراسيون نول زيرو. و الفونت ديما كتكون بلوغ طاكس قلنا اكزونيري من TVA. دونك TVA فاكتوري زيرو و TVA ريكوبيرابل زيرو. دونك TVA دو في الحالة هي زيرو. كاين مجموعة من لي زيليمون داخلين في هاد في لي زوبيراسيون اكزونيري سون دروا ممكن نطلع عليهم هما هادو في الارتيكل قلنا 91 ديال الكود جينيرال زامبو. كنهضروا على لي فونت ديال اي حاجه كنكونسومها سور بلاص. كذلك مثلا شفنا على لي جورنو لي بوبليكاسيون لي ليفر لي فيلم دوكيومونتير ايدوكاتيف هادو كاملين كنبيعو السيرفيس بلوغ طاكس و ما كيكونش عندنا الحق نريكوبيريو تيفيا على لي شارج اللي خسرنا باش نقادو داك البرودوي. وهذا زيلمون عقلو مزيان حتى غادي ينفعونا في البروراتا. يعني اون فوا كتكون واحد السوسيتي عندها فقط هاد لاكتيفيتي هادي عندها واحد البرودوي هو داخل في هاد الكاتيجوري ديال اكزونيراسيون دروا الا عطاونا باللي ديك لا سوسيتي كتقاد واحد البرودوي من هادو راه بلا ما نصدع راسي مع تيفيا ريكوبيرابل ماشي نحط لهم ديريكت زيرو في تيفيا ريكوبيرابل الا فقط عندها هاد البرودوي هذا. يعني مثلا كتقاد لي جورنو ماشي تيفيا ريكوبيرابل كتساوي زيرو مابغيتش نصدع مازال راسي. نشوفو لي زوبيراسيون اكزونيري افيك دروا ا ديدكسيون. ناخدو اكزومبل عندنا هاد لونتربريز اللي كتقاد هاد النوع ديال لي طابل
وباش قلنا هاد لا طابل خاصينها لي ماتيير بروميير ومجموعه من لي شارج، مثلا الخشب، الماء، الضوء، هادشي كتشري كامل بالتي تي سي. دونك كتشري هاد لي ماتيير بروميير كيدخلوا لونتربريز وكيتحولوا لهاد البرودوي، ومن بعد كتبيعوا لواحد الشخص كاين في المانيا كتبيعوا بلوغ طاكس اكزونيري، يعني اكزونيري من تيفيا، كتبيعوا بلوغ طاكس، يعني تيفيا فاكتوري في هاد الوكا هذا ديما تساوي زيرو. مي الفرق بينها وبين الاولى هنا افيك دغوا ا ديدكسيون، يعني عندنا الحق تنقص تيفيا ريكوبيرابل، او عندنا الحق تحسب تيفيا ريكوبيرابل بصيغه اخرى. يعني اش كنفيرسيو ليطا، كنفيرسيو لا تيفيا دو اللي هي تيفيا فاكتوري ما تيفيا ريكوبيرابل. دونك عندنا الحق تحسب تيفيا ريكوبيرابل على هاد لي شارج كاملين. لي exonéré avec droit à déduction signifiait que le redevable, malgré qu'il vende son TVA, a le droit de récupérer la TVA payée lors de ses achats. Donc TVA facturée 0 قلنا، mais TVA récupérable ممكن نحسبوها كناخدو المونطون فوا لوطو كيعطينا واحد المونطون ديال TVA. لي زيليمون اللي داخلين في هاد لو تيب عندنا les produits livrés et les prestations de services rendus à l'exportation. يعني une fois كنشوفوا هاد البرودوي l'exportation كنقولوا exonéré avec droit. Les produits placés sous le régime suspensif، نشوفوا le régime suspensif اش كيعني، les opérations de transport international، اي حاجه كنديروها لا برا كتسمى داخله في هاد الكاتيجوري ديال les opérations exonérées avec droit à déduction. La remarque اللي قلنا le régime suspensif est un système réservé exclusivement aux entreprises exportatrices des produits et des services qui peuvent être autorisées à acheter en exonération de la TVA les matières premières, les services ou les emballages nécessaires à leur opération. يعني هذا الريجيم كيتعطى les sociétés de l'exportation كيشريو لي ماتيير بروميير ومجموعه من لي شارج بلوغ طاكس، وديما ديما ديما كيبيعوا بلوغ طاكس. يعني اون فوا كدير اكسبورطاسيون راه كتبيع بلوغ طاكس. ريغل داسييت، اول حاجه نشوفوها لا باز دامبوزيسيون اي لو في جينيراتور. ونبداو ب لا باز دامبوزيسيون. اش كنقصدو ب لا باز دامبوزيسيون؟ هو فقط le prix de vente hors taxe ou le prix d'achat hors taxe ou là كنقولوا le prix d'acquisition hors taxe. يعني داك المونطون اللي من بعد غادي نابليكيو عليه لوطو باش يعطينا سوا تيفيا ريكوبيرابل، هادشي بالنسبه لي زاشا، ولا تيفيا فاكتوري بالنسبه لي فونت. ولكن باش ندوزو البري دو فونت hors taxe ولا البري داشا hors taxe خاصنا ندوزو من مجموعه من لي زيتاب. كما شفنا في الكونطا جينيرال، اول حاجه كنبداو بها هو المونطون بروت، من بعد كنقص منه لي ريدكسيون سواء يكونوا كوميرسيال ولا فينانسيير، بحال الغميز، الغابي، ريستر، باش عطينا من بعد نيت كوميرسيال. هاد نيت كوميرسيال كنقسم منه الى عندنا لي ريدكسيون فينانسيير بحال ليسكونت، كيعطينا نيت فينانسيير، وكنزيدو لي فري الى عندنا مثلا فري دو مونتاج، انستالاسيون، فري دو ترونسبور، باش يعطينا لو بري دو فونت اور تاكس. وهاد البري دو فونت اور تاكس كناخدوه وكنابليكيو عليه لوطو باش يعطينا تيفيا. دونك المونطون دو تيفيا هو المونطون اور تاكس فوا لوطو دو تيفيا فقط. بالنسبه لي زيكزيرسيس غالبا هما كيعطيونا لو بري ديريكت، يعني كيعطيونا لو بري دو فونت اور تاكس، يعني ما كندوزوش من هاد لي زيتاب كاملين غالبا. parfois ما كيعطوناش لو بري اور تاكس، كيعطونا لو بري تي تي سي في لوبيراسيون. دونك باش نحسبوا تيفيا كناخدو المونطون تي تي سي فوا لو طون دو تيفيا سور 1 بلس لو طون دو تيفيا، ولا ممكن نقولها بواحد الطريقه اخرى مونطون تي تي سي سور 1 بلس لو طون دو تيفيا. فاش كناخدو المونطون تي تي سي مقسم على 1 زائد لوطو تاع تيفيا، هذا هو لو بري اور تاكس فوا لوطو دو تيفيا، وكتعطينا المونطون ديال تيفيا. لي زوبيراسيون اما كيتعطاو بلوغ تاكس اما كيتعطاو بالتي تي سي في لي زيكزيرسيس.
معليش نذكر بلي الا كانت لوطو تاع التيفيا ديال لوبيراسيون هي 20% وعطاونا المونطون تي تي سي، مثلا اشا دو مارشانديز تي تي سي 5000 درهم، وبغينا نحسبو التيفيا يكفي فقط ناخدو 5000 سور 6 وكتعطيك ديريكت المونطون تاع التيفيا بلا ما ناخدو 5000 ديفيزي سور 1,2 من بعد فوا 20% باش تعطينا المونطون تاع التيفيا. يكفي فقط ناخدو المونطون تي تي سي سور 6 مي الا كان لوطو هو 20% ديال لوبيراسيون، و الا كان لوطو 10% كناخدو المونطون تي تي سي ديفيزي سور 11. الا كان مثلا اشا دو مارشانديز 5000 و لوطو ديال اللي كتابليك على ديك المارشانديز هو 10%، غناخدو 5000 ديفيزي سور 11. المونطون تي تي سي كيساوي المونطون اور تاكس فوا 1 بلس لو طو دو تيفيا. غادي نحتاجو هاد المونطون تي تي سي مثلا فاش غنحسبو البروراتا خاصنا نحولو واحد المونطون اور تاكس للمونطون تي تي سي، وباش نحولو المونطون اور تاكس للمونطون تي تي سي كنضربو في واحد زائد لو طو دو تيفيا ديال ديك لوبيراسيون، وباش نردو تي تي سي لور تاكس مونطون اور تاكس كيساوي المونطون تي تي سي سور 1 بلس لو طو دو تيفيا. هاد لي زيليمون مهمين بزاف. Remarque, en cas de livraison à soi-même, la base imposable s'entend du prix de revient constitué par la valeur hors taxe des biens utilisés. يعني فاش كنلقى واحد السوسيتي كتقاد لي بيسي بورطابل وواحد الديبارتمون بغا محتاج واحد لي بيسي بورطابل، هي ما غاديش تمشي على برات لونتربريز باش تشري بيسي بورطابل، يكفي فقط تاخد من ستوك ديالها. وهنا الا خدات من ستوك راه بحال باعت راسها بيسي بورطابل، كناخدو لو بري دو روفيان يعني التكلفه باش تقام علينا داك البيسي بورطابل فوا لو طو كتاع تيفيا فاكتوري. En cas d'échange, la base d'imposition est constituée par la valeur des biens reçus en contrepartie de ce livret. فاش كتبادل جوج شركات يعني دي ماتيريال مثلا كناخدو لو بري او لا فالور ديال داك البيان اللي شدينا من عند ديك الشركه الثانيه كنابليكيو على لو طو باش يعطينا التيفيا. Le fait générateur, le concept moyen bzaf, le fait générateur est l'événement qui donne la naissance à la dette fiscale du redevable envers le trésor public. C'est le moment exécuté de la taxe. كما شفنا العلاقة بين هاد لي تخوا الغودوفابل لونتربريز مع ليطا. الغودوفابل كيخلص المارشانديز اور تاكس زائد تيفيا يعني المونطون تي تي سي، من بعد لونتربريز كتفيرسي ليطا ديك التيفيا كما شفنا في الفيديو الاول. في هاد الحاله كنهضروا على الفي جينيراتور يعني امتى ليطا كتسال او خاصها تاخد حقها من هاد العمليه تاع البيع والشراء اونتر هاد لي دو. غادي نشوف بلي عندنا دو ريجيم يعني ليطا ماشي بالضروره النهار الاول فاش وقعت هاد العمليه تاع البيع والشراء غادي تبان، مي كتبان بالضبط على حساب لو ريجيم، واش ريجيم اونكيسمون ولا ريجيم ديبي. ريجيم ديبي اون فوا كتم العمليه كتبان، في ريجيم اونكيسمون غادي نشوفوا باللي ما كتبانش ليطا حتى لذاك النهار فاش غادي يخلص هذا، غادي يخلص ديك الماتيير بروميير ولا ديك المارشانديز. بالنسبه للونتربريز سواء يطابليك عليها ريجيم دونكيسمون اللي هو ريجيم بار ديفو، يعني في الاصل هذا اللي كيطابليك على لي سوسيتي، اما ريجيم ديبي خاصها هي دوموندي هذا الريجيم. بالنسبه للونتربريز كدير جوج الحاجات الاشا و فونت. بالنسبه للاشا كنحسبوا تيفيا ريكوبيرابل، في هذه الحاله تيفيا ريكوبيرابل كتساوي لو مونطون ديكيسي فوا لو طو، يعني داك المونطون اللي خلصنا بالضبط لو فورنيسور هو علاش كنحسبوا تيفيا ريكوبيرابل. يعني بارفوا ما كنخلصوش لو فورنيسور لا فاكتور كامله، كنخلصوا غير واحد المونطون، داك المونطون بالضبط كناخذوه فوا لو طو. الا خلصنا لا فاكتور كامله راه كناخذوا المونطون كامل، مي
ديما لو مونطون ديكيسي، داكشي اللي خلصتي بالضبط، اللي خرج من الجيب ديالك ومشى عند الفورنيسور فولوطو. ريجيم دي دي بي اللي كتسمى ريجيم اوبسيونيل نفس القضيه، ما تيكونش الفرق بزاف في لي زاشا. تي في ريكوبيرابل كتساوي المونطون ديكيسي فوا لوطو. بالنسبه لي فونت هو فاش يكون الفرق، وهنا غادي نشوفوا الديفينيسيون ديال لو في جينيراتور في كل ريجيم. Le flux générateur de la TVA est constitué par l'encaissement total ou partiel du prix des marchandises, des travaux ou des services. Donc le flux générateur يعني امتى غتبان ليطا في هاد الحاله هادي، تقول لك راه ديك لا ديت فيسكال اللي كانت تسالك في ريجيم دونكيسمون كتبان اون فوا كتخلص من عند لو كليون. تي في فاكتوري كتساوي لو مونطون انكيسي فوا لو طون. ممكن لو كليون يخلصك المونطون كامل، كتاخد المونطون كامل فوا لو طون، ممكن يخلصك غير واحد لابارتي مثلا 30% ديال المونطون، دونك كتاخد 30% تاع المونطون فوا لو طون، غتعطيك تي في فاكتوري. في ريجيم دي دي بي امتى غتبان ليطا؟ Le flux générateur de la TVA constitué par l'inscription du montant concerné au début d'un compte. في هذا الريجيم هذا بالنسبه لي فونت تي في فاكتوري كتساوي لو مونطون توتال فوا لو طون، يعني ما كنتسناوش تيخلص لنا الفورنيس لو كليون. اون فوا كتم ديك العمليه واخا تكون اكريدي كندوزو لا فاكتور، كندوزو لا تي في فاكتوري. Nota bene, les régimes de l'encaissement et des débits concernent exclusivement la TVA sur les ventes. هادشي اللي شفنا دابا تيكون الفرق فقط في TVA facturé. Pour la TVA déductible sur les achats, le flux générateur ne prend effet qu'après le paiement effectif des sommes dues au fournisseur. داكشي اللي قلنا دابا حتى كنخلصو الفورنيسور عاد كندوزو TVA récupérable avec le montant اللي عطنا الفورنيسور. Sauf dans le cas où la société aurait opté pour le régime des débits. فاش لا société كتابليك عليها الريجيم ديبي et aurait réglé ses achats par traite ou خلصات الفورنيسور ديالها par traite les effets de commerce. Dans ce cas seulement il pourra déduire la TVA dès l'acceptation de la traite. يعني غتحسب TVA récupérable في اللحظة فاش غادي تاكسبتا داك لي في. دونك ما كاينش شي فرق بين هاد لي دو ريجيم صوف في لي زاشا صوف لي فونت فاش كاين الفرق. نشوفو لي زيكزامبل في كل ريجيم. شوفوا ريجيم دونكيسمون عندنا لا سوسيتي مع لو كليون. لا سوسيتي باعت لو كليون بيسي بورطابل في 3/4/2020. هاد الكليان هذا ماشي خلص حتى شهر 8 في 2020. دونك في ريجيم دونكيسمون كيفاش غندوزو تي في فاكتوري. وامتى غتبان ليطا غتبان في لو موا 8. دونك الديكلاراسيون ديال التي في هادي غتكون في لو موا 8 و تي في دي لا ابي غتكون في لو موا 9 طيله لو موا 9 من حتى لافان ديال لو موا 9 واحد في هاد لي جور. دونك كما شفنا دابا ليطا ما بانش حتى لو موا 8 يعني حتى لا دات فاش لا سوسيتي تخلصات من عند لو كليون. وهاد القضيه دي مهمه بزاف في لي زيكزارسيس، ديما نردو البال لي ريجيم. بالنسبه للريجيم دي دي بي امتى غتبان ليطا غتبان في لو موا 4 يعني داك النهار فاش بعتي. الا شفتو راه احتفظنا بنفس العناصر لو موا 4 و لو موا 8 فاش خلص لنا لو كليون. مي في ريجيم دي بي داك الشهر فاش بعتي خاصك ديكلاري ديك التي في و خاصها تفيرسا في الشهر الجاي اللي هو لو موا 5. ندوزو لي طون اي لي ديدكسيون ونبداو بلي طون.
عندنا لي طو ريدوي و لي طو نورمال. نشوفو لي طو ريدوي لارتيكل 93 في الكود جينيرال زامبو. عندنا 7% كيطبق على مجموعة من لي زوبيراسيون. عندنا 10% كذلك كيطبق على مجموعة من لي زوبيراسيون اللي هما هادو. ماشي بالضرورة نعرفو هاد لي زوبيراسيون كاملين، حيت غادي نشوفو فقط دوك اللي كيتعطاو في لي زيكزارسيس بزاف. و 14% كذلك كيطبق على مجموعة من لي زوبيراسيون. دونك في 7% عقلوا على لو و لي برودوي فارماسيوتيك كيطبق عليهم هاد لوطو ديال 7%. المونطون فوا 7% كتعطيك تيفيا ريكوبيرابل. بالنسبة ل 10% عقلوا على نوتير، عقلوا على ريستوراسيون و زوبيراسيون دو بونك و اي حاجة متعلقة ب ليسونس الغازوال كتطبق عليها 10%. في 14% كيطبق على ترونسبور، مثلا الساتيام فاش كتقطع بي في ساتيام كتكون واحد 14% ديال الضريبة، و فاكتور ديال الضو كتكون عليها حتى هي 14%. هادو هما لي زوبيراسيون بزاف اللي كيتعطاو في لي زيكزارسيس. ممكن تزيدو وتقراو هاد لي زوبيراسيون كاملين اللي كاين في هاد الارتيكل. عندنا الارتيكل 98 اللي فيه طو نورمال. والطو نورمال هو لوطو اللي كيطبق على اي حاجه من غير هادشي شنو دابا في 7% في 10% في 14%. Donc le taux normal de la TVA est fixé à 20% pour les biens et services non soumis au taux réduit et non exonérés. بحالاش مثلا لا كيسيون ديال بيسي بورطابل، البيمون ديال فاكتور تاع التليفون، لابونمون انترنت، لا كيسيون ديال ماشين، لا كيسيون d'une camionnette, les honoraires d'expert comptable, les frais liés au péage des autoroutes. les éléments اللي كتطبق عليهم 20% هما كتار. اي حاجه ما دخلاتش في 7% 10% 14% كتابليك عليها 20%. بالنسبه لهاد القضيه، بالنسبه لي زانتيغي دو روتار غادي نشر ليها. لي زانتيغي دو روتار داخلين في لي زوبيراسيون بونكير، مي في هاد لوكا كتطبق عليهم 20%. فاش لو كليون كيتعطل على لو فورنيسور، مثلا في البيمون ديال واحد لا كيزيد عليه واحد المونطون ديال لي زانتيغي. هاد لي زانتيغي دي كتابليك عليهم 20% كما شفنا في الكونطا جينيرال وبالضبط في لي زيفيت كوميرس. اما بالنسبه لي زوبيراسيون ديال اللي كيتعلقوا بين لا بونك و لو كليون 10%. يعني فاش لا بونك كتسلفك ديك الساعه كترد ليها لي زانتيغي و لو طو تي في كيكون 10%. ندوزو les déductions. En principe, avant de procéder au paiement de la TVA, l'entreprise assujettie est autorisée de déduire de la TVA qu'elle collectée auprès des consommateurs celle qui a aggravé ses achats. قبل ما كتصيفط l'entreprise TVA l'État كتنقص TVA récupérable. هادشي كنقصدو لي ديدكسيون. مي واش كنقصدو تي في ريكوبيرابل كامله ولا لا؟ يعني كاينين شي حوايج اللي ما كنحسبوش عليهم تي في ريكوبيرابل. دونك ديما لا فورمول كتبقى هي تي في فاكتوري ناقص تي في ريكوبيرابل. الفرق كاين تي في ديال اللي كنبيرسيو ليطا. Le droit à déduction est généralisé à l'ensemble des dépenses engagées par l'entreprise pour les besoins de son activité. Cependant, sont exclus du droit à déduction les biens, produits, matières et services non utilisés pour les besoins de l'exploitation. فاش كنشريو شي ماتيير ما كنستعملوهاش في l'exploitation، ما كنستغلوهاش، هادي ما كنريكوبيروش عليها تي في. les immeubles et locaux non liés à l'exploitation. حتى هنا كتكون la récupération nulle zéro في تي في récupérable. Les produits pétroliers non utilisés, كذلك تي في récupérable 0. Les achats et prestations revêtant un caractère de libéralité, مثلا les cadeaux publicitaires، فاش كنعطيو لي كادو لي كليون ديالنا، هاد لي كادو راه هما exclus، يعني ما كنريكوبيروش عليهم تي في.
وغادي نشوف بلي هاد لي زيليمون اللي كيدخلوا اللي ما كنريكوبيروش عليهم تي في دابا اكسكلي، لا سوسيتي تيكون عندها الحق تزيدهم في لي شارج بالتي تي سي. هادشي نشوفو في ليس. دونك بالنسبه لي كادو كندخلوهم بالتي تي سي في لي شارج. لي فخي دو ميسيون دو ريسبسيون دو ديبلاسمون اي دو ريبريزونطاسيون تا هما اكسكلي. مي قلنا في ليس غادي ندخلو هاد لي فخي دو ميسيون دو ريسبسيون دو بلاسمون ب تي تي سي، نخليو هادشي حتى ليس. لي 3 كا دو ديدكسيون غنشوفو بلي كاين 3 كا دو ديدكسيون. كاين ديدكسيون توتال، لا سوسيتي عندها الحق تريكوبيري تي في كامله على لي زيليمون اللي خسرات. نول ما كتريكوبيريش والو، بارسيال كتريكوبيري واحد شويه. نبداو ب بروميير كا ديدكسيون توتال. عندنا لا سوسيتي كتخسر مجموعه من لي شارج باش تقاد لنا واحد البرودوي. هاد البرودوي هذا مثلا هو برودوي اسوجيتي، يعني كتبيعو لو كليون بالتي تي سي. فهاد لوكا l'entreprise assujettie déduit de la TVA qu'elle collecte auprès des consommateurs celle qui a grouvé ses achats et ses charges d'exploitation avant de procéder au paiement. يعني هاد السوسيتي هادي قبل ما تخلص TVA فاكتوري كتنقص منها، قبل ما تفيرسي TVA فاكتوري كتنقص منها TVA ريكوبيرابل على هاد لي شارج كاملين. كتعطينا TVA هادي هي اللي كنفيرسيو لليطا. دونك كناخدو بالنسبه لي فونت كنحسبو TVA فاكتوري فونت او ماروك، كناخدو المونطون فوا 20% على حسب لوطو تاع ديك المارشانديز ولا ديك البرودوي في كل شهر. TVA ريكوبيرابل بالنسبه للاشا دو ماتيير بروميير غناخدو المونطون فوا 20%، لو مونطون فوا 7%، الكتريسيتي مونطون فوا 14%، بيسي بورطابل مونطون فوا 20%. دونك كما كنشوفو هنا كاينه واحد لا ريكوبيراسيون توتال، يعني استرجعنا كاع TVA على لي ماتيير بروميير، لو الكتريسيتي بيسي بورطابل. غادي نشوفو الا لا سوسيتي كتبيع هاد البرودوي على برا. دونك هنا كتبيع واحد لو كليون على برا. هنا كنهضرو على برودوي داخل في لي زوبيراسيون اكزونير افيك دروا. اكزونير يعني كتبيع بلوغ تاكس، هو بعتو بلوغ تاكس مي افيك دروا كيكون عندها الحق تريكوبيري TVA على هاد لي شارج كاملين اللي خسرات باش تقاد هاد البرودوي هذا. فهاد لوكا بالنسبه لي فونت او بالنسبه TVA فاكتوري فونت ليكسبور كنكتبو اكزونيري افيك دروا في كل شهر. وبالنسبه للTVA ريكوبيرابل كتبقى هي يعني نفس القضيه اللي طبقنا في لي برودوي اسوجيتي، يعني لا سوسيتي كتريكوبيري TVA كامله على لي ماتيير و لي شارج اللي خسرات. هاد القضيه مهمه باش ندوزو للبرانسيب ديال البروراتا. دوزيام كا ديدكسيون نول، TVA ريكوبيرابل كتكون زيرو. عندنا لا سوسيتي كتخسر مجموعه من لي شارج باش تقاد لنا واحد البرودوي مثلا لي جورنو، وهاد لي جورنو داخلين في les produits ou les opérations exonérées sans droit à déduction. Exonéré كتبيع بلوغ تاكس، يعني exonéré من TVA و sans droit à déduction ما كتريكوبريش TVA على هاد لي شارج كاملين اللي خسرات باش تقاد هاد البرودوي هذا. يعني تليفون TVA ريكوبيرابل زيرو، هادشي كامل زيرو. يعني في الطابلو ديالنا او قبل لا TVA payé en amont dans le processus de production et de distribution en vue d'effectuer la livraison aux prestations ne peut pas être déduit. Donc, TVA facturé بالنسبة les ventes, vente des produits exonérés sans droit, incluant exonérés sans droit à déduction. في كل شهر. TVA récupérable بالنسبة للماتير بروميير exonéré, l'eau exonéré, électricité exonérée، اي شارج كما كانت بيسي بورطابل اكزونيري، كاملين هاد لي شارج هادو كندير لهم اكزونيري. دونك هاد القضيه مهمه باش ندوزو لبرانسيب بروراتا. دابا حنا كنجمعو مجموعه من لي زانفورماسيون باش من بعد فاش نشوف البروراتا تجينا ساهله في التريتمون ديالها. الا هاد لا سوسيتي مثلا
عندها واحد البرودوي اخر، مثلا لوكاسيون نو ديال واحد لابارتومون ولا واحد ديال شي مغازا، هذا داخل في لي زوبيراسيون اور شون دابليكاسيون. غالبا هذا هو البرودوي اللي كنلقاو في لي زوبيراسيون اور شون دابليكاسيون، كنلقاو لوكاسيون نو ولا اليطا نو. دونك هذا البرودوي هذا نفس القضيه اللي قلنا على البرودوي اكزونيري سون دروا ا ديدكسيون، يعني لا سوسيتي كتبيع السيرفيس تاعها بلوغ تاكس وما كتريكوبيريش تيفي على لي شارج كاملين اللي خسرات باش تقاد، او اللي خسرات في هذا مثلا في هذا لابارتومون. دونك في هذا لوكا لوكاسيون نو كنكتبو اكسكلو، دونك اكسكلو كنبيعو بلوغ تاكس وما كنريكوبيريوش تيفي على لي شارج، دونك غيبقى نفس القضيه بالنسبه لتيفيا ريكوبيرابل. شفنا دابا دو كا، نشوفو لو تروازيام كا اللي هو ديدكسيون بارسيال. مي قبل عندنا قلنا لي جورنو داخلين في لي زوبيراسيون اكزونيري سون دروا، ما كتريكوبيريش تيفي على لي شارج. كذلك لوكاسيون نو اور شون دابليكاسيون ما كنريكوبيريوش تيفي على لي شارج اللي خسرنا، دونك هنا تيفيا نو ريكوبيرابل. عندنا جوج تاع لي برودوي اسوجيتي، يعني كنبيعو بالتي دي سي لو كليون وكنريكوبيريو تيفيا. وعندنا لي هاد البي سي بورطابل كنصيفطوه على برا، هنا داخل في ليكسبورطاسيون، و ليكسبورطاسيون هنا كنهضرو على اكزونيري افيك دروا ا ديدكسيون. هاد لي دو برودوي لا سوسيتي كيكون عندها الحق تريكوبيري تيفي على كاع لي شارج اللي خسرات باش تقاد هاد لي دو برودوي. دونك هنا ما كنريكوبيريوش وهنا كنريكوبيريو تيفيا. دونك اللي يشكل فين غادي يكون الا كانت واحد لا سوسيتي كتقاد هاد لي برودوي كاملين، يعني كيفاش غادي نحسبو تيفيا ريكوبيرابل. قلنا بلي كاين هاد الجهه ما كنريكوبيروش تيفيا وهاد الجهه كنريكوبيريو تيفيا. فهاد لوكا غيدخل البرانسيپ ديال البروراتا. دونك هنا كنهضرو على ديدكسيون بارسيال. عندنا مجموعه من لي شارج كتخسرو من هاد لا سوسيتي باش تقاد لينا لي جورنو اللي هما برودوي داخلين في الكاتيجوري ديال اكزونيري سون دروا كتبيعهم بلوغ تاكس، وكتخسر هاد لي شارج كذلك باش تقاد لي بي سي بورطابل. وهاد البرودوي قلنا مثلا هو اسوجيتي، يعني كتبيعو بالتي تي سي لو كليون. فهاد لوكا كنطبقو البروراتا. علاش؟ حيت الا ما عرفناش بالضبط هاد لا شارج فين تخسرات ديال التليفون مثلا، واش تخسرت في داكتيفيتي ولا هادي، ديك الساعه كتطبقوا البروراتا. اما الا عرفنا راه شفنا ديجا من قبل باللي مثلا الا عرفنا باللي التليفون كيتخسر في البرودوي هذا، التليفون ماش نريكوبيرو عليه تيفيا، كتكون تيفيا زيرو. دونك هنا كتبقى البرانسيپ تاع البروراتا اللي تيقول en matière de TVA la règle du prorata général est une méthode de déduction qui est réservée aux assujettis mixtes, c'est-à-dire aux personnes physiques ou morales qui exercent à la fois une activité avec droit à déduction et une activité sans droit à déduction. يعني البروراتا كتطبق على الى لا سوسيتي عندها جوج تاع لي برودوي، واحد داخل في ليكزونيري سون دروا، واحد داخل في اما في اسوجيتي يعني كتبيع بالتي تي سي، ولا افيك دروا يعني كتبيع بلوغ تاكس و كتريكوبيري تيفي على لي شارج كما قلنا بالنسبه ليكسبورطاسيون. فهاد لوكا كنحسبوا البروراتا ولا فورمول ديالها هي هادي. البروراتا تاع 2020 كتساوي الشيف دافير امبوزابل تي تي سي ديال 2019. الشيف دافير يعني دوك المبيعات اللي جاونا من هاد البي سي بورطابل مثلا، زائد شيف دافير اكزونيري افيك دروا ا ديدكسيون، يعني داك الشيف دافير اللي بعنا على برا، زائد تيفيا فيكتيف على هاد الشيف دافير اكزونيري افيك دروا ا ديدكسيون. يعني كناخدو هاد الشيف دافير فوا 20% وكنحطوه هنا ديال 2019. كنقولو تيفيا فيكتيف حيت ما كنقولوش باللي عندنا شي دافير اكزونيري افيك دروا ا ديدكسيون تي تي سي. قلنا كنبيعو ديما الاكسبور بلوغ تاكس، مي حنا غادي نزيدو واحد تيفيا فيكتيف
كنزيدوها فقط غير باش نقولوا بلي راه عندنا واحد الشيف دافير à l'export TTC. مي نورمالمون ما تنقولوش شيف دافير à l'export TTC حيت كنبيعو بلوغ طاكس. كنقسمو على النيميراتور اللي هو هاد المونطون كامل الفوقاني كنجمعو كنحطوه هنا، زائد شيف دافير اور شون دابليكاسيون ديال 2019 مثلا لوكاسيون نو، غالبا هذا هو البرودوي اللي كتعطينا في هاد الكاتيجوري، زائد شيف دافير اكزونيري سون دروا ا ديدكسيون اور تاكس 2019. دونك البروطا تاع 2020 كنحسبوها بلا باز ديال لي فونت ديال 2019. دونك البروطا تاع 2021 غادي يحسبوها بلا باز ديال لي فونت ديال 2020. البروطا تاع 2022 غنحسبوها بلا باز ديال لي فونت تاع 2021. ديما كنحسبوا العام اللي قبل وكنابليكيو البروطا فقط على هادي شارج. دونك في هاد لوكا مثلا غنمشيو لي فونت نحسبو تي في فاكتوري. بالنسبه للفونت اور تاكس، هاد الفونت هذا ديال لي برودوي اكزونيري نكتبو اكزونيري سون دروا فونت اسوجيتي، هذا كتسمى شي دافير امبوزابل. ناخذ المونطون فوا 20%، يعني كنفاكتوريو تي في على لو كليون حتى التوتال تي في ريكوبيرابل. بالنسبه لاشا دو ماتيير بروميير غناخذ المونطون فوا 20% فوا بي اللي هي البروطا اللي حسبنا، حيت ما عرفناش بالضبط هاد الماتيير بروميير واش استعملناها هنا ولا هنا. فاش ما كنعرفوش بالضبط فين استعملات كنطبقوا البروطا. كنا عرفنا بلي هاد الماتيير بروميير كنقادو بها لي جورنو، غادي نجيو هنا نكتبوا اشا دو ماتيير بروميير اكزونيري. كنا كنعرفوا بلي هاد الماتيير بروميير كنستعملوها فقط باش نقادو هاد البيسي بورطابل. نجيو هنا نكتبوا اشا دو ماتيير بروميير المونطون فوا 20%، مونطون فوا 20%. ما غاديش نابليكو البروطا حيت لا سوسيتي كيكون عندها الحق تريكوبيري التيفيا كامله على هاد الماتيير بروميير حيت تستغل في هاد لاكتيفيتي السوجيتي. دونك كنبيعو بتي تي سي وكنريكوبيريو التيفيا. لو لا فاكتور ديال لو فين استعملناها الا ما عرفناش كنطبقوا البروطا. مي بارفوا راه في لي زيكزيرسيس كيحدد لك تيقول لك بلي راه هاد لو تستعمل في لي برودوي اكزونيري سون دروا. فهاد لوكا كتجي هنا كتكتب اكزونيري ولا كيقول لك هاد لو هاد لا فاكتور استعملناها في لي بيسي بورطابل اللي هما برودوي اسوجيتي. فهاد لوكا كنجيو كنكتبوا له مونطون فوا 7%. دونك البروطا كنطبقوها الا ما عرفناش فين خسرنا هاد الفاكتوره تاع اللو، ما عرفناش كنطبقوا البروطا. الكتريسيتي نفس الشكل، والبيسي بورطابل كذلك نفس الشكل، حيت البيسي بورطابل كتسجل فيه لي فاكتور ديال لي فونت ديال هاد لي برودوي ولي فونت تاع هاد لي برودوي. دونك في هذوك هذا كتابليك عليه البروطا تاع هو بيسي بورطابل. ناخدو اكزومبل اخر باش نفهمو مزيان البرانسيب تاع البروطا. عندنا واحد السوسيتي اللي كتبيع على برا هاد لي بيسي بورطابل وكتبيع لي جورنو في المغرب. دونك هادو قلنا اكزونيري سون دروا، هادو اكزونيري افيك دروا. فهاد لوكا نفس القضيه اللي قلنا قبيله على لي شارج، يعني كنريكوبيريو تي في على لي شارج اللي خسرنا على هاد لي برودوي اكزونيري افيك دروا، مي ما كنريكوبيريوش تي في على لي شارج اللي خسرنا في اكزونيري سون دروا. دونك الا ما عرفناش بالضبط هاد لا شارج هادي ديال التليفون ولا ديال الالكتريسيتي ولا ديال النوطير ولا الاكسبير كونطابل ولا ديال الماتيير بروميير فين خسرناها واش هنا ولا هنا، كنابليكي البروطا. دونك الطابلو يبقى كما هو، فونت دي برودوي اكزونيري سون دروا نكتبو اكزونيري سون دروا، ولي فونت ا اكسبور كنكتبو اكزونيري افيك دروا. بالنسبه ل تي في ريكوبيرابل نفس القضيه، اش دو ماتيير بروميير مونطون فوا 20% فوا بي، لو كذلك، الكتريسيتي كذلك، والبيسي بورطابل كذلك. نشوفو اكزامبل اخر باش نفهمو اكثر. دونك غادي نمثلو هاد لا شارج هادي ديال الانترنت، وغادي نزيدو واحد لا ماشين. زدنا لا ماشين هنا كما كتشوفوا. نفترضوا بلي لونتربريز عندها واحد البرودوي اورشون دابليكاسيون اللي هو لوكاسيون نو ديال واحد لابارتمون.
داخل في اوبشن دابليكاسيون وعندها واحد البرودوي اكزونري افيك دروا. دونك هنا كتبيع السيرفيس بلوغ تاكس وما كتريكوبيريش تي في على لي شارج. هنا كتبيع السيرفيس بلوغ تاكس وكتريكوبيري تي في على لي شارج. مزيان، هادو هما لي شارج اللي عندنا. نشوفوا امتى كنابليكو البروراتا. دونك هنا ما كنريكوبيريوش، هنا كنريكوبيريو. دونك غيدخل البرانسيپ تاع البروراتا. دونك لوكاسيون نو كنكتبو اكسكلو و تي في ريكوبيرابل اشا دو ماتيير بروميير غادي ناخدو المونطون فوا 20%. منطقيا الماتيير بروميير ميمكنش نستعملوها في اللوكاسيون نو. حنا هنا فقط غير كرينا واحد لابارتمون، يعني منطقيا ديك الماتيير بروميير هي راه كونسيرن هاد لاكتيفيتي هادي اللي هي اكزونير افيك دروا. بالنسبه لو حنا ما عرفناش ديك لا فاكتور واش ديال هاد لابارتمون ولا ديال هاد البرودوي. فهاد الحاله كنابليكو البروراتا. الكتريسيتي مونطون فوا 14% فوا البروراتا. ما عرفناش باللي ديك لا فاكتور واش ديال هنا ولا ديال هنا كنابليكو البروراتا. مي الا عرفنا بلي راه ديال اوبشن دابليكاسيون غادي نكتبو هنا اكزونيري. الا عرفنا بلي راه هاد الفاكتوره ديال هاد البرودوي اسوجيتي ولا اكزونيري افيك دروا كنريكوبيرو تي في التوتال. لا ماشين غادي نريكوبيرو تي في كامل على لا ماشين، حيت منطقيا لا ماشين شريناها باش نقادو بها البيسي بورطابل، ما عندها حتى شي علاقه بهاد اللوكاسيون نو. دونك ديما نردو البال الا عطاونا لوكاسيون نو. دونك راه لي ماتيير بروميير و لي ماشين و لي فواتور ولا لي كاميون راه ديال هاد لاكتيفيتي هذا كنريكوبيرو تي في كامل على هاد لي زيليمون. ديما كنخدمو بالمنطق. بالنسبه البروراتا اول حاجه كنشوفوا لي فونت، يعني اش كتبيع لا سوسيتي. هنا غادي يعطينا واش غنطبقوا بروراتا ولا ما غاديش نطبقوها. ديما كنحطوا عينينا في لي فونت، كنشوفوا واش عندنا لي برودوي اور شون دابليكاسيون اكزونيراسيون دروا ولا لي برودوي امبوزابل يعني كنبيعو بالتي تي سي ولا لي برودوي اكزونيري افيك دروا. مثلا الا عندنا لي برودوي اور شون دابليكاسيون فقط، عندنا واحد لوكاسيون نيو عطاونا كاع لي شارج اللي خسرنا في هاد لوكاسيون نيو. في هاد لوكا هذا بلا كاع ما نصدو راسنا تي في ريكوبيرابل كتكون زيرو، يعني البرانسيپ تاع البروراتا مغاش يبان. الا هاد لا سوسيتي كتبيع لي برودوي اكزونيري سون دروا كذلك بلا ما نصد راسي ماغاش تكون البروراتا غادي نمشي نكتب في لي شارج تي في ريكوبيرابل ايكال زيرو. الا لا سوسيتي عندها دو برودوي اور شون دابليكاسيون او اكزونيري سون دروا تي في ريكوبيرابل زيرو. الا لا سوسيتي عندها فقط لي برودوي اسوجيتي ولا امبوزابل يعني كتبيع في تي تي سي، فهاد لوكا هذا لي شارج كاملين غادي نريكوبيرو عليهم تي في. الا لا سوسيتي عندها لي برودوي اكزونيري افيك دروا دونك فهاد لوكا نفس القضيه غادي نريكوبيرو تي في كاع على لي شارج. الا لا سوسيتي عندها واحد البرودوي اكزونيري سون دروا واحد البرودوي اسوجيتي ولا امبوزابل، فهاد لوكا كتبان البروراتا وقلنا كنابليكو البروراتا على لي شارج اللي ما عرفناش فين خسرناهم، واش في لاكتيفيتي اكزونيري سون دروا ولا في امبوزابل. الا لا سوسيتي كذلك عندها واحد الاوبشن دابليكاسيون وعندها واحد البرودوي اسوجيتي، هنا كتظهر البروراتا. ندوزو حاجه اخرى، ريغلومون اون اسبيس. عندنا واحد لا فاكتور ممكن نخلصوها لو فورنيسور ديالنا بمجموعه الطرق، سواء ليسبيس سواء الشيك سواء كارت بونكير سواء لي في دو كوميرس. دونك بالنسبه للشيك والكارت بونكير ولي في دو كوميرس ما عندناش المشكل، كتكون لا ريكوبيراسيون توتال على ديك الماتيير بروميير اللي شرينا ولا ديك المارشانديز. مي اون اسبيس كاين واحد البلافون اللي هو 5000 dirhams TTC par jour par fournisseur، يعني ما خصناش نفوتو 5000 مع واحد الشخص واحد الفورنيسور. بمعنى اخر الا خدينا ليكزومبل باش نفهمو اكثر، اشا دو ماتيير بروميير 7000 dirhams TTC ولوطو اللي تابليك على هاد الماتيير بروميير هو 20%. فهاد لوكا تي في ريكوبيرابل كتساوي 7000 dirhams مقسوم على 1.2 فوا 20%.
لا خطأ، ما غاديش نغيكيبيرو تيفيا كامل على 7000 درهم، غادي نرجعو ديك 7000 درهم تي تي سي ل 5000 درهم، يعني ناخدو فقط 5000 درهم نقسمو على 1.20 فوا 20%. إلا كان لوطو 20% كان 10%، 1.10 فوا 10%، 14 نفس القضية. دونك مع واحد الفورنيسور نفس الفورنيسور وفي نفس النهار مع 4 العشية مثلا مشينا عاوتاني شدينا عنده واحد الماتيير بروميير 7000 درهم تي تي سي. تيفي ريكيبيرا في الحالة كتساوي زيرو، حيت ديجا فتنا البلافون مع هاد السيد هذا اللي هو 5000 درهم باغ جور باغ فورنيسور. يعني في لي زيكزارسيس بارفوا تيقول لكم بلي راه خلصنا واحد لا شارج اون اسبيس، هنا كناخدو داك المونطون اللي عطاونا ونقسمو على واحد فاصلة لوطو ديال ديك لوبيراسيون فوا لوطو ديال سميتو ديال ديك لوبيراسيون هادي هي تي في ريكوبيرابل. حيت ممكن هنا يعطونا 7000 اور تاكس، هنا 7000 اور تاكس. دونك ماشي تي في ريكوبيرابل ماشي هي 7000 فوا 20%، لا غادي ناخدو البلافون وغادي نردوه اور تاكس فوا لوطو، ولوطو على حسب ديك لوبيراسيون. حيت بارفوا ماتيير بروميير كيعطونا في لي زيكزارسيس بلي راه كاين لوطو هو 10% ولا 7%، المهم ديما نردو البال لوطو. 50000 درهم تي تي سي باغ موا باغ فورنيسور، نفس القضيه اللي قلنا هنا اللي غادي نبليكيو هنا، يعني ما خصناش نفوتو 50000 درهم مع داك الفورنيسور في الشهر. يعني في كل نهار كيبان لنا مي ما خصناش نفوتو مع 50000 درهم. فوا كنفوتو 50000 درهم يعني داكشي اللي فتنا معاه ما غاديش نريكوبيرو عليه التيفيا، فقط 50000 درهم مقسم على 1.0 لوطو فوا لوطو هو تيفي ريكوبيرابل مع هاد الفورنيسور. Deuxième, liquidation et recouvrement. Après avoir déterminé de la TVA facturée ou la TVA collectée et la TVA récupérable, la TVA facturée et la TVA récupérable, l'entreprise doit procéder au calcul de la TVA due. خاصها TVA due. وهنا غادي نشوفو الديكلاراسيون ومتى كنخلصوها TVA due. La déclaration de la TVA se réalise suivant le régime d'imposition auquel est soumise l'entreprise. الديكلاراسيون كتتم على حساب لو ريجيم اللي كيطبق على ديك لا سوسيتي، وعندنا دو ريجيم. En effet, deux régimes d'imposition sont prévus pour la déclaration et le paiement de TVA suivant l'importance du chiffre d'affaires réalisé par l'entreprise. نشوفو هاد لي دو ريجيم ونبداو بالديكلاراسيون mensuelle. Les conditions, ce régime est obligatoire pour les entreprises dont le chiffre d'affaires ديال العام اللي قبل فايت أو كيساوي مليون درهم، ولا les personnes n'ayant pas d'établissement au Maroc. دونك إلا عندك شي دافير ديال داك العام فايت هاد المونطون غادي تديكلاري مونسيال، يعني كل شهر كتحسب تيفيا فاكتوري ناقص تيفيا ريكوبيرابل كذاك تيفيا دي كتفيرسيها ليطا مي في الشهر اللي جاي. ديكلاراسيون اي بيمون avant le 31 du premier mois suivant la période précisée. Le 31 ولا le 30 على حساب هاد الموا شحال فيه في الشهر. دونك قبل كنا كنهضروا على لو 20، يعني قبل 2020 كنا كنهضروا على لو 20 du mois suivant. دابا كنهضروا على الاخر الشهر، يعني الديكلاراسيون والبيمون كيكون من الديبار حتى لاخر الشهر. دونك كيفاش كيكون الطابلو باش كنحسبو تيفيا ريكوبيرابل تيفيا فاكتوري تيفيا دي كيكون على هاد الشكل هذا. élément TVA facturé TVA récupérable. TVA récupérable عندنا جوج sur les achats ولا sur les émulations. report de TVA يعني TVA يعني الا عندنا كريدي تاع التيفيا ديال الشهر اللي قبل كنجيو كنحطو هنا TVA دو crédit de TVA, TVA à payer. La différence entre TVA facturé, TVA récupérable ou report TVA, soit يعطيك positif soit يعطيك négatif. Il attaque positif quand on a la TVA due, et attaque négatif quand on a la crédit de TVA. TVA à payer هي TVA due، يعني كنحطو هاد المونطون ديال TVA due في الشهر اللي جاي في TVA à payer. وناخدو اكزومبل باش نفهمو اكثر. جونفي عندنا في TVA facturé 10000 درهم، وعندنا TVA récupérable sur charge 5000 dirhams. وعندنا TVA
récupérable sur les émulations 6000 dirhams. Report de TVA ما عندناش، دونك لا ديفيرونس انتر 10000 مع هاد الجوج غادي يعطينا موان. وما كنقولوش عندنا مونطون سالب، مي غادي نجيو نحطو هاد 1000 في كريدي دو تيفيا، يعني فاش كيعطينا نيجاتيف داك المونطون راه كنحطوه في كريدي دو تيفيا. لو موا فيفري عندنا مثلا 20000 حسبنا تيفيا فاكتوري عندنا 20000، تيفيا ريكوبيرابل سور شارج عندنا 15000 وما عندناش تيفيا ريكوبيرابل سور لي زيمولاسيون. روبور دو تيفيا هو 1000، غادي ناخدو هاد 1000 هادي وغادي نحطوها في روبور دو تيفيا. دونك لا ديفيرونس اونتر هاد 20000 15000 و 1000 غتعطينا مونطون بوزيتيف اللي هو 4000، وهنا في هاد لوكا نحطوها في تيفيا دي، يعني في هاد الشهر هذا خاصنا نفيرسيو ليطا 4000. في الشهر اللي قبل كنا كنتسالو ليطا 1000، وهاد المونطون اللي كنتسالو ليطا كنجيو كنقصوه في الشهر اللي جاي. ولكن في الشهر اللي جاي قلنا حسبنا لقينا بلي هاد المونطون هو 4000. هنا كنقولوا بلي لونتربريز دوا ديكلاري هاد المونطون وخاص تخلصو قبل من لا فان ديال مارس. دونك في مارس مثلا عندنا او غادي ناخدو 4000 وغادي نحطوها هنا. ونفس القضيه غادي نشوفوا عاوتاني مارس اش فيه في تيفيا فاكتوري تيفيا ريكوبيرابل وهي غاديه. نشوفوا déclaration trimestrielle. Ce régime est obligatoire pour les entreprises dont le chiffre d'affaires ديال العام اللي قبل inférieur à 1000 dirhams. La déclaration est paiement avant le 31 du premier mois suivant la période précisée. Éléments janvier, février, mars. تيفيا فاكتوري كنحسبوها ديال كل شهر، من بعد كنحسبو التوتال تاع تيفيا فاكتوري، حيت هنا كنهضرو بالتريمستر، يعني عندنا 4 تريمستر في العام. ناخدو التوتال ديال هادو كاملين 10000 بوان بلس 20000 بلس 30000 غتعطينا تيفيا فاكتوري ديال بروميير تريمستر. نفس القضيه بالنسبه للدوزيام تريمستر والتروازيام تريمستر والكاتريام تريمستر. فاش كنحسبو تيفيا فاكتوري كنحسبو تيفيا ريكوبيرابل ديال كل شهر، ومن بعد كنجمعوهم نفس القضيه سور شارج و سور ايموبيلاسيون. دونك كنحسبو توتال تاع تيفيا ريكوبيرابل اللي هو لا سوم ديال هاد لي مونطون كاملين. من بعد كنشوفو واش عندنا روبور دو تيفيا ديال تريمستر اللي قبل، مثلا الى تريمستر اللي قبل فيه كريدي دو تيفيا كنجيو كنقصو هنا، ما عندناش صافي بلاش، يعني كناخدو هاد المونطون ناقص هذا كيعطينا سوا تيفيا دي سوا كريدي تيفيا. في هاد لوكا عطانا تيفيا دي اللي هي 24000. دونك ما عندناش كريدي تيفيا في هاد التريمستر. دونك 24000 غتخلص في الشهر الاول ديال التريمستر الجاي اللي هو مارس، دونك افريل. دونك هادشي اللي كاين في ليكيداسيون اي ريكوفرومون.